موقع Rocket League Exchange يوفر لك كل اغراض Rocket League سواء على ال PlayStation، Xbox، Steam، Epic Games، يوفر لك كل طرق الدفع. رابط الموقع في ال description والموقع معرب بالكامل، ولا تنسون تستخدموا كود الخصم VSL. السلام عليكم، اليوم جبتكم مقطع جديد. اليوم جايب لكم مقطع راح نلعب فيه انا ودحوم. انا بشتري السيارة، يعني ما اتوقع دحوم يشتريها، اللي هي الفورمولا. طبعا من باب تغيير، يعني ما انصحكم تشترون السيارة ليه ما اقول انها كويسة، يمكن تعجبني انا، بس قبل ما تشترونها اشتروا credit من موقع Rocket League Exchange، راح يطلع لكم السعر ارخص من اللعبة. اذا نقلتوا ال credit داخل اللعبة روحوا ال item shop، حطوا كود VSL، VSL هنا، VSL هنا، لا تنسون، لانه بيخصم لكم في موقع Rocket League Exchange وفي ال item shop، راح يفيدني مرة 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 بشكل ما تتوقعونه. ما تشوفون الكود محطوط فوق يمين، purchase، اشتري يا كابتن. شوفوا كمية الأغراض اللي معها، علامة مرسيدس، علامة فراري، اي والله علامة AMG، Red Bull، ما ادري وش ذا الاشياء. حط سيارة الحين نكشخ فيها، طبعا كشخة حقت سباقات ما لها دخل يعني. مرة ما هي كشخة. رقع الوضع شوي. وين السيارة؟ ضيعتها. الو، وين راحت؟ الو، شرطة؟ تحول زي كذا السيارة. okay، الحمد لله لقينا السيارة، بنحط عليها AMG. احسها مرة نازلة. في مرة اوه والله ال AMG فخم شوي. okay، اوه ال AMG افضل لون بالنسبة لي تقريبا، ما في الا لون اسود وال cover واحد، بس اتوقع يمدينا نحط box mod صح؟ والله ما ادري صراحة، لكن راح نلعب كذا نجرب السيارة معكم وبس. لا تنسون like وقناة دحوم ال description، وبسم الله خلونا نبدا. اسمع يا اخي ال map ذا حلو، بس انه شو اسمه شال الصباح. لا شال الصباح، الصباح حقه كان مرة رهيب. okay يجيب لي، والله ما انتبهت. طيب يا طيب يا قولكم. والله متحمس ذا، ايش وضعه؟ لعب training. okay شاده شوي. والله عليك بنش وياي. هدف، لمسه. انا ما اعرف المشكلة، والله الخمسة هذه المشكلة طقت في هذا الجدار. ضربت عليه ولا رفعت؟ والله assist. لا. عندي طقيتها انت. شو ما طلعت؟ طقيتها بس شو ما طلعت؟ والله عندي طقيتها. ما اتوقع انك طقيتها، ما اتوقع انك طقيتها. طقيتها هلا طقيتها. انا فوق، لو طقها فوق. حلو. جيب لهم، روح قدام. يلا بس shoot علي انت. okay. حاولت اقدمها بس. ايه المفروض هو ينفجر، خشيته فجأة. اللهم زلع لام امهم. اقسم بالله انا شبلهم نشبه. والله ما اخلي الكورة، والله ما اخلي الكورة، يعني عارف انك مصدوم تقعد سنة عشان ترسبن انشب، ولا كذا مروقين ما ادري ايش وضعهم. لا شوف اتوقع ان واحد فيهم champion والثاني لا، اتوقع يقطعون من السرعة. okay امزح. المشكلة ما توقعت انه بيطقها، ما توقعت انه بيطقها. توني استوعب انا متى جاب الجول الاول؟ الجول الاول اول ثواني. شوف ال score انت ذاك 2 score. انا score 26 بس يعني برا. لك؟ مشى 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 كلهم طايرين. okay جاك واحد. هذا متى بدا يجي؟ كذا فجأة نزل. امسك امسك. great بس. يا اخي ما اني موجود. والله انا كنت برجع في اللحظة يا بطرت كلكم. لا كويس. لا ولمست فيه، nice. yep يسلكت شوي يعني. والله هو الوحيد اللي قاعد يلعب اللي اقول لك واحد بس، الثاني ما ادري شو وضعه. او ترفع او سوي شيء. كلهم انا ايش رايك افك شوي؟ nice. والله العظيم ما توقعت انها تجي صراحة، يعني شوف كيف والله قاعد عندي طق الكورة هنا. اسمع انا عندي ترى المسها. yep بعدين فجاة كذا دخلت يساره. ما راح اجيبها في النص. والله جابها. روح روح روح. حاولت اني اصعبها شوي. والله انها جامدة، اقسم بالله انها جامدة. يا عيني يا شيخ. ليش الربع؟ والله السيارة ما تقصر. nice والله. حبيبي مرة بعيدة، لاحق وراها لاحق وراها. nice nice. قلت لهم اخذت ال boost هنا. خذيته. يا رجال ما ادري ايش قاعد تسوي ذا. خلي ال boost. يحرق. اي الو الشوته. الو يا الشوته. تدري بدون ما نطلع ما اسوي شيء. يا ساتر. والله الشوته. انا همي boost. والله قهروني يمشون ياخذون ال boostات قدامي. okay ماخذ ال boost هنا. ايه شيخ احمد خلاص. ناشف فوق ذا يطير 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 ما ادري لمتى. okay okay ال assist nice. لك؟ لا كانت بالغلط مشيت فتحته ولا ايش؟ كانت النية طقة، تعرف اللي من تحت؟ حاول الف يمين ان شاء الله. خذيت boost قبله. هذا شلون طقها وانا بعدها. shoot. والله رفع جامد. Okay. سلوم. Okay سلوم، ايش قاعد يصير؟ استقعاد. والله انا قاعد اقول رفع كويس. سحبوا. Okay مع السلامة. مع السلامة. Nice ال game. والله ذا ال game يا ساتر. والله جولك جامد. انا المشكلة جولي جامد وانت يعني جولك الاخير ما ادري جامد ولا عادي؟ والله عادي يعتبر يعني. Fake. Okay. Fake. بسم الله. والله سلوم يعني fake ك ما في اوضح منه. Okay جاني lag اصلا. حلو. والله lag اقسم بالله. ايش هذا؟ ايش؟ ما احب حق الفنك يا اخي، شوتاتهم قوية. ما ابغى اخذ ال boost قسم بالله. ايوه. انا ما ادري قاعد اساعده. ريت بس. ما عليه. والله جتني قوية مرة ما اقدر اسوي شيء. هدف. الله عليك. ما برا. Okay. اسلكي زي كذا التقييم دايم اسلكي. والله ما شلون جت. يلا بروح يمين. هذا شيء داخل متحمس. داخل مسوي فاسو. كيف طقه ثانية؟ ايوه. اصدمه. ايوه والله المفروض الرفس، دخلت بسيارته. يا عيني. الله اسطورة. والله اسطورة. كوبري اول ما صدت الثاني عندي. تعال والله ما راح العب من ثورة. ما معي boost انا رجعت. Easy. هاي صديق 7 ساعات عشان تدخل مرمى؟ اذا مو كل الكورة داخل. بيجي يصدمني اتوقع. شو؟ هذا المفروض انه pass اتوقع. سلوم ليش لا تاخذ boost حقي؟ ابوي صفر boost. روح. ما عندي boost. Shoot عادية. ما اخذت ال boost حقي. لا كلنا GG. تقلب علينا. شوف الضيقه. ضيعها. ها؟ الو سلوم وانا باخذ ال boost. والله والله ال boost. طيب ايش اسوي؟ تحط انا كان ال boost حقي. سلوم هذا جولنا يا طيب. عندك كيد PlayStation 5 جديدة؟ كمل. Okay عندك؟ والله انت اقرب مرة. ما حد ما نقش من تحت طالع معك. لا ابغاك تنقش من تحت. تك. صبرك يا هذه بعيدة. Okay والله ما يمديني اتحكم في السيارة في الهواء اذا طقت الكورة. دبلها. Okay nice. خلا. لا ما تكلمت متاخر. روح. هدف. بعيد عليك. اي تكلم يا اخي. الرجال يردونا. كفو يا تزبيد. اشكو ما يسمعونا قهر. سعد دحوم. وحش. والله لا ان شاء الله. ماني بتارك. ماني بتارك. ايوه جاب العيد لك. انك ابو المسكين. والله انا شت. انك بالجدار شوف. يوم نزلت السيارة على اخر شيء GG. احاول اطلع. مرة ما اعرف اسوي فيها drag. Nice shot. ما ادري ايش كانوا يسوون صراحة. خير drag. هو خايس بس يعني. حلو. لمسه. بس Shoot. حلوة. بالغلط. سوى flip بالغلط وخويه صدمة في نفس الوقت. هنا رفسه وراجع شوف هجت فيها. راحت وزنياته كلها. ووب. شوف. باخذ ال boost اللي قدامك. يمديك. Nice. شوف nice. والله what save اقسم بالله what save. اصعب save ذا اللي تعرف اللي تنط من الجدار من جنب وتعطيها طقه على الارض. شوف ما في block ابدا. كويس كل شيء. شفت على الجول بس انه ما اقدر اسوي شيء. مرة. لا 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 كمل صح. روح. اقسم بالله فوز. حتى قبل اجي جول. اقسم بالله فوز بالحظ، هذا فوز بالحظ. يموت وش ذا؟ جاتكم والله يا ان شوتاته قوية ذا مرة. اقول لك دومينز. يا ساتر والله دين. شوف اللمسة. الو شرطه. الله لما تركن عليه والله ما اسويها.